جمال، لك قوم خلينا نصور المشهد. مشان نصور 500 ألف مشهد، آخر شيء ما تستخدم ولا واحد، بنكبهم كلياتهم. جمال، ليش هيك عم كسر مقاديفي؟ عم نتعلم يعني. قوم قوم يلا خلينا نصور، لا تصير كسلان. شوف، هي آخر مرة بدي صور لك، بس إذا ما زبط ما عاد صور لك بكل حياتي، تمام؟ تمام. يلا. جاهز يا معلم يا مبدع؟ بدنا نسوي ترند لعند المفتي. 5 4 3 2 1 أكشن. اوه، ايش بك يا زلمة؟ بدك تروحني؟ لك هذا المشار ملبوس، ابوك جابه من التسعينات من سوق الجمعة. لك ملبوس طقم العيد بالهنا، ملبوس ملبوس يا influencer النحس. لك اسبوع كيف تصنع كرسي في 5 دقائق. 5 دقائق شو استفدنا منها غير اكل خرب اكل خرب؟ شو باكله؟ جمال، نحن لازم نجيب حدا يعلمنا صناعة، لازم نجيب حدا يفهم بالخشب، هيك ما بصير. بس هيك؟ ايه بس هيك. خلص عندي ابو اليخاندرو الغرناطي. ابو اليخاندرو الغرناطي؟ شغال وين هذا؟ مكسيكي يعني؟ لك لا يا زلمة، هذا من اصول اسبانية قديمة، موريسكي يعني، وماشي بعروقه دم الاندلس. فنان ورسام وشاعر، شي على كيف كيفك، وبيفهم بالخشب كأنه عم يحكي معه. يعني من اصول اوروبية، يعني دوري اسباني، يعني راموس وام راموس وفم حاجة وقصص. ايه. نحن لازمنا هيك عبقري، جيبوا جيبوا بسرعة. هالمرة كمان صاحبك تأخر، لك اوعك اوعك يكون مثل هذاك الشخاخ نجيب الوجبة العجيبة، ما بعرف شو اسمه، بتعرفوا ترقصوا يوغا، بتعرفوا تعملوا break dance، العمى في عيونه العمى، اوعك يطلع مثل حكايته، هالمرة ما رح اسكت. ما رح تسكت؟ انا هي جزاتي لانه عم جيب لك ناس تساعدنا بشيء نحن ما بنفهم فيه، ما بدك لا تعصيبه له، شو بك؟ شيء ما بنفهم فيه؟ ايه. وانجرحنا مشاعرك يا قبلنا منو زمان. هذا قبلنا افندي؟ وانت شباب الحارة. طز. طزين. Hola amigos، السلام على من اتبع الهدى ومسح الأخشاب بالندى. أين المعركة؟ هذا جاي يمثل ولا جاي يفتح قسطنطينية؟ والله هيك شكله. بعرفك ابو اليخاندرو الغرناطي من اكثر سلالة نقية في الاندلس، وانت بعرفك كمال ابن خالتي. نحن هلا عم نحاول نساوي كيف تصنع كرسي من الخشب في 5 دقائق. Hola amigos. وعليكم السلام. Madre mía، من اغتال هذه الشجرة الجميلة وحولها إلى هذا الشيء؟ كانت تحلم أن تصبح سفينة وتبحر إلى غرناطة، فحولتموها إلى هذا الشيء. عجبني حماسك استاذ اليخاندرو، شو رايك تمسك هالشاكوش وتدق هالكرسي؟ الشاكوش؟ إنها سلاح الجبناء. جاهزين يا شباب؟ يلا 5 4 3 2 1 أكشن. أيها القوم، يا معشر المتابعين، هل تعلمون أن رائحة الخشب هي عطر الفرسان؟ اليوم سوف نصنع مجدا. Por la gloria. Olé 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 Olé. لك ايش صار؟ ايش في؟ لك والله لا يخوزقنا ابوك والله. لك استاذ غرناطي، جبناك لتساعدنا بالتصوير مو لحتى تخرب المحل، شباب. شباب جاهزين للقطة ال 333,415 مليار مرة؟ لأنه حاج يعني. لا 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 لا. شو بك عم تولول؟ لك هذا أحمد موسى وله إعلامي مصري. طز يلا ايه. أستاذ أبو ألخاندرو جاهز. أنا لا بحب الدوري الإسباني ولا بحب راموس ولا أم راموس. Madre mía، ما بك أيها الفتى؟ وهل قصرنا معك بشيء؟ لا يوجد مشكلة، أي المايسترو موجود. Vamos! قويا بما يكفي لتحمل شغفه. الضعيف يسقط والقوي يبقى. هل رأيتم؟ الضعيف يسقط والقوي يبقى. هل يوجد لديكم بعض من الطلاء؟ خير، شو بدك فيها؟ اكيد بدي اعمل شي مصيبة جديدة. استغفر الله، بس كان في ليك. تفضل استاذ اليخاندرو بيك. أوه، إنه أحمر كدماء الثيران في حلبة المصارعة. أوه ليه. أوه ليه. أوه. أوه. كأنك صبرت عليه كثير. عم تفكر مثل ما انا بفكر؟ إذا ما عندك مانع يعني. يلا. لسه فيكتوريا. لك صرعت ايدنا يا زلمة. لسه جمال. جمال، ايش كان هذيك الكلمة تبعته؟ فيكتوريا خوكا اسبانيا. خليك ايدك لنفهمه شو بده يصير فيه هلا. امسكوا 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 لا يحرم، امسكوا. لوكو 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 لوكو. ماذا تفعل أيها الفتى؟ هذا ليس من شيم الرجال. شيم الرجال، شيم الرجال هلا بدك تشوفه على اصوله. خليه بقى الخشب المقدس ينفعك. كمال فنشو. Siempre hasta la victoria.